السلام عليكم مشاهدي قناة المعرفة. اليوم غادي نهضروا على مباراة ولوج الإجازة المهنية بالمعهد العالي للصيد البحري بأكادير SPM l'Institut supérieur de pêche maritime، اللي المهمة ديالو هي تكوين أطر متخصصة في ميادين الصيد البحري والميادين المرتبطة بها، ولا سيما منها استغلال وحدات الصيد والملاحة وتقنيات وأدوات الصيد وتجهيز السفن، استغلال الآلات الميكانيكية البحرية وبناء وصيانة سفن الصيد والتجهيزات الملاحية والصناعية، تحويل ومعالجة وتثمين منتجات الصيد البحري وتسويقها ومراقبة الجودة، تربية الأحياء المائية، تدبير الشؤون البحرية لقطاع الصيد البحري، المحافظة على البيئة في المجال البحري وضمان السلامة البحرية. إذن للولوج للسنة الأولى من سلك الإجازة المهنية بالمعهد العالي للصيد البحري للموسم الجامعي 2020-2021 غادي يكون عبر انتقاء وطني وحسب المعدل العام المحصل عليه في البكالوريا، وهذا بالنسبة للشعب التالية: شعبة الصيد لابيش، شعبة الميكانيك البحري ميكانيك مارين، شعبة تثمين موارد البحر تريتمون اي فالوريزاسيون دي برودوي دو لابيش. شروط الترشيح Conditions de candidature: être titulaire d'un baccalauréat scientifique ou technique ou d'un diplôme reconnu équivalent، يعني الحصول على بكالوريا علمية أو تقنية أو دبلوم يعادلها. avoir obtenu une moyenne générale du baccalauréat supérieur ou égale 13/20، يعني الحصول على شهادة البكالوريا بمعدل عام يساوي أو يفوق 13/20. être âgé au plus de 21 ans au 31 ديسمبر 2020، يعني المترشح ما خصوش يتجاوز 21 سنة عند 31 من شهر ديسمبر من سنة الترشيح. être apte physiquement à exercer à bord des navires de pêche، يعني خص تكون عندك القدرة الجسمانية لممارسة المهام المنوطة على متن سفن الصيد. bon acuité visuelle، يعني الحدة البصرية جيدة، يعني كتشوف مزيان. sens chromatique normal، vision des couleurs، يعني عندك الرؤية الطبيعية للألوان، ما عندكش مشكل في الألوان، ما عندكش عمل الألوان، كتسمى دالتوليان. avoir une acuité auditive satisfaisante، يعني عندك حدة السمع مرضية، كتسمع مزيان. إيتاب بسيكولوجيك نورمال، يعني الحالة النفسية طبيعية، ما كتاخد دواء، ما فيك الهلوسة، ما متبعش مع شي طبيب نفساني، ما والو، صحيح تبارك الله العقل هو هذاك 5. Les candidats doivent obligatoirement s'inscrire en ligne et ce avant le lundi 24 août 2020، يعني مترشحين خصهم يتسجلوا عبر الانترنت قبل يوم الاثنين 24 غشت 2020. En ce qui concerne le dossier de candidature، يعني ملف الترشيح، تكون عندكم فيش دو رونسينمون ديوم كومبليتي اي ليغاليزي، هادي واحد الاستمارة ديال المعلومات اللي تعمروها وغتيغاليزيوها. كوبي ليغاليزي دو ريلفي دو نوت دو باك ديليفري بار الأكاديمي، يعني نسخة مصادق عليها من بيان نقاط البكالوريا مسلمة من طرف الأكاديمية، خص يكون فيها الكاشي ديال الأكاديمية. من بعد عندكم كوبي ليغاليزي دو بكالوريا، نسخة مصادق عليها من شهادة البكالوريا. من بعد عندكم كوبي ديال كوبي دو لا CNI، يعني نسخة من البطاقة الوطنية للتعريف مصادق عليها. ثم دو فوتو ديدونتيتي، صورتان حديثتان للتعريف. بالنسبة لاستمارة المعلومات اللي خصكم تصادقوا عليها وتيغاليزيوها، أنا نوريكم كيفاش غادي تعمروها. استمارة المعلومات، تلقاو المعهد العالي للصيد البحري أكادير، هنا غديروا الصورة ديالكم الخاصة. هاد المكان هذا خاص بالإدارة ما تعمروش، نجيو هنا كنلقاو لو نو اي برينون، اسم الشخصي والعائلي الفرنسية، دات اي ليو دو نيسانس، تاريخ ومكان الازدياد،
نيميرو سين اي تعمرو هنايا نيميرو سين او. ديرو هنايا ايميل ديالكم، لادغيس بوستال ديالكم، نيميرو دو تيليفون اوبليغاتوار، جي اس ام ديرو التليفون بورطابل ديالكم، وزيدو هنايا الفيكسي اللي عندكم، سيغي دو بكالوريا، اش بكالوريا عندك هنا، واش علمية ولا تقنية، وهنا لا مويان جينيرال دو باك. بطبيعة الحال راه مونسيون، قلنا راه ما تقبلش الا ما عندكش على الاقل 13/20. هنا غنديرو لا مويان جينيرال ديال الباك ديالكم، وديرو هنايا ندينا فين حررتو هاد الاستمارة والتاريخ والامضاء ديالكم، هادشي غيكون وتيكاليزا. من بعض المسائل هي مهمة بزاف خصكم تردوا ليها البال. Les candidats doivent obligatoirement adresser sous pli non recommandé ou dépôt direct de leur dossier de candidature à l'adresse suivante. هنا كيقول لك المترشحين خصهم ضروري يصيفطوا الملف ديالهم ديال الترشيح في ظرف ماشي ريكوموندي، ظرف عادي، ولا يسلموا ديريكتومون الدوسي ديالهم الا كانوا قرابين من لانستيتو سوبيريور دي بيش ماريتيم اللي كاينه في غوت دانزا اغيزديس، بواط بوستال 470 اكادير. La date limite de réception des dossiers est fixée au lundi 24 août 2020. Délai de rigueur يعني هذاك الدوسي واخا يكون فيه الكاشي ديال 24 août راه مقبول. La liste de candidats retenus par la commission de sélection et la liste d'attente seront affichées sur le site web de l'institut à partir du mardi 7 septembre 2020. يعني لائحة ديال المترشحات والمترشحين المقبولين ولائحة الانتظار غادي تلقاوها في السيت ويب ديال الانستيتو ابتداء من يوم الثلاثاء 17 سبتمبر 2020. L'admission est définitive qu'après avoir satisfait la visite médicale. يقول لك راه القبول النهائي ما كيكونش حتى كيدوز مترشحة ولا مترشح كيدوزو فحص طبي اللي كيعطيهم القبول النهائي. Tout dossier incomplet ou parvenu après la date limite sera rejeté. يعني أي دوسي ناقص من لي بيس ولا تصيفط من بعد 24 غشت غادي يكون ملغي. بالنسبة لطريقة التسجيل كندخلو الموقع ديال المعهد العالي للصيد البحري SPM اللي هو www.spm.ac.ma. بالنسبة للناس اللي خدامين بالبورطابل ندخل لك السيت غتهبطو لتحت حتى تلقاو هاد افي دو سيكسيون داكسي اون بروميير اني على SPM وتكليكيو عليها. بالنسبة اللي عنده الحاسوب غتعطيه مباشرة بروميير اني وتكليكيو عليها. من بعد غادي تدخلوا لي دوني ديالكم بيرسونيل اللي فيها لا سيفيليتي، واش ذكر او انثى، مسيو ولا مادموزيل. من بعد الكارت ديدونتي ناسيونال، رقم تعريف البطاقة الوطنية، النوم بفرنسية، البرينوم بفرنسية، دات دو نيسونس، ليو دو نيسونس، الايميل ديال المترشحة ولا المترشح، الادريس ديالو. وهنا كتب لكم ا كونسلتي ريغوليرمون، يعني خصكم مرة تطلعوا على البريد الالكتروني باش تشوفوا واش عزلوكم واش اختاروكم ولا لا، وتكتبوا هنايا جي اس ام ديالكم ضروري. من بعد كتهبطوا لتحت وكتعمروا لي دوني سكولير، النون دو ليسي، اسم الليسي ديالك واش بوبليك ولا بريفي، لا فيل اش من مدينه، السي ان او ديالكم تعمروه، نوع د باكالوريا واش علميه ولا تقنيه، اني دوبطونسيون شم عام خديتيها، لا مويان ديال الدوره الاولى ديال الباك. بالنسبه للحاصلين على الباكالوريا ديال هاد السنه، من بعد لا نوت ديال ليكزامان ريجيونال، نقطه ديال الامتحان الجهوي، وفي التحت لا نوت دو باكالوريا اونسيان باشولي اللي خدا الباك السنوات السابقه. ومن بعد كنديرو سانسكرير، وهكذا كتم التسجيل ديالكم
في السيت ديال اس بي ام.